صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ شوف ها انت شنو كيطيح عندنا حنا، شوف الثلج، انه الثلج يا ساده. ها لقيتوني خارجه في الثلج غنخرج. الله يا رب يا رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. شحال زوينة طيح عليك الثلج. ها لقيتوني خارجه، شوف الثلج كيطيح. ها عندنا الثلج يا ساده. ها والله شحال الجو واعر واعر. لقيتوني خارجه ماشية المدينة، هابطة المدينة. الحمد لله سديتش الباب، نسدها ونسد الباب. شحال الجو زوين وتخرج في هاد الحق، واخا الثلج ماشي بارد. مال هذا مبغاش يتسد. عرفت معايا جاي الطوبيس، والله ما عرفت، نعيط لراجلي نسولو معايا الجاي، انا ما كنفهمش، هما اللي كيفهموا. ها انتم شوف الثلج. الله انه بياض الثلج يا ساده يا ساده يا ساده، والله الا واعرة. ايوا العام زين، العام زين، قولوا العام زين، راه العام زين. ايوا نضحكوا نرحموا الله، الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. شوفوا ها انت فين ساكنة انا، شوف انا خارجه على المدينة، ولكن كاينين الديور واعرين هنايا، الديور انهم ديور واعرين. ها ها شتي الثلج كي كيطيح، هاد الثلج راه زوين، الثلج اللي كيطيح زوين. دابا انا كي عندي نشد الطوبيس ما عرفتش، نعيط لراجلي نشوفو معايا اش جاي الطوبيس. زوجي قال راسو عيني، صديق العمر، نعيط له مسكين راه في الخدمة، الله يعاونو الله يسهل عليه، الله يسهل عليه ويسهل على ام سيدنا محمد يا ربي. ها انتم شفتون، ها انتم واحد الدار واعرة هنايا، ها هنا راه كيتفرجوا فيا، كيشوفوني العائلة د راجلي، ولا يهم ولا يهمني. راه دابا مشكلة كلشي كيترجم عندهم هذاك التليفون كيترجموا اي هضره قلتها كترجم. بحق انا معاهم مزيان الحمد لله، اللهم لك الحمد، هما مزيانين معايا وانا مزيانه معاهم، ما عندي مشكل معاهم، ما عندهم مشكل معايا. ها البلاصة ديال الطوبيس شفتوا، مغربي من الكلام، افريقي من اللون. هادو قرشرس، انه الثلج يا ساده. نوريكم شفتوا الثلج، شوف سبحان الله العظيم.